الله يبارك. كي الجوان la mairie. جوان. الجوان la mairie اه. ماذا موتو. اه مثلا la classe نيكي. يتما كي تورا حكي راك تحكي ضييت. اه. وين محكي غادي يحكو كثر ذا شي نخدم يا ربي. اه هذا هو اللي اسم الدنس اخر سلا سالوباتينيك saloperie. يالو الزول. الزول ça va؟ ça va الحمد لله، هذا هو مول شغليف. المريك تاع تنبول. عاودت الزوجة. اه. عندي معاها 12 طفل. الله يبارك. فهمني وا. اه. وماتت لي في السبيطار ودات واحد في كرشها. ثروة الله وين؟ يرحمه. نعم. ثروة. والله ما نفهم واش حبيت تقول. قلت لك الله يبارك زال البركة. كاع الزربة كيفاش تجار ربك زمرتك البركة. ان شاء الله. شغل البركة ما عندي نروح الخدمة غير كاع تكسر ما خلني. اه. بارك يرحمك. استفوار. يمكن السفور يا عجب يا ربي ما شحال يجي التليفون نسى ولا زدت التليفون نسى ولا زدت التيك توك نسى ولا زدت الماسنجر الفايبر نشكاز les messages نشكاز تفراثي مثل هو كذا شو فرعون. ان شاء الله. تبدا استقرا. ايه وقد انت تخدم لو تهدرنا راه. هاد السيد داخل.